معكم مجريات هذا الشوط. الصدارة والمركز الأول هنا يأتينا شاهين لسمو الشيخ، هنا يتواجد حمدان بن محمد بن راهل بن سعيد المكتوم مع عامر بن حمود بن نحفوس المنصوري، وبينما المركز الثاني ظبيان لسمو الشيخ محمد بن المر بن مكتوم المكتوم مع سعيد بن عبيد بن مروشد، وهنا يتواجد في هذه الانطلاقة شاهين لسمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد بن سعيد المكتوم الملكية والتضمير عامر بن حمود بن نحفوس المنصوري، بينما المركز الرابع هناك ياتينا مصيحان لسمو الشيخ مكتوم بن حمدان بن راشد بن سعيد المكتوم بقيادة سعيد بن عبيد الحميري، وعلى المركز الخامس يأتي بهذه الانطلاقة ناجد سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد بن سعيد المكتوم مع مطر بن سيف بالاحد الهايري، ومن الجانب الاخر هناك نجد سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راهل بن سعيد المكتوم مع عبد الله بن علي ابو نواس وهملول من هجن الرئاسه، يتسلل بدوره بقياده علي بن يميل لوهيبي على المركز. شاهين قادم بكل قوه هنا، الله شاهين من هجن الرئاسه بقياده عيسى بن احمد بن مايد الخيالي، بدا يتسلل، عينه على الصداره، عينه على المقدمة على المركز الأول وصدارة هذا الشوط. تهانينا لهجن الرئاسة على هذا الأداء الجميل، والنقطة الرابعة لهجن الرئاسة في هذا المساء. تهانينا وناموس على هذا الفوز الجميل، تهانينا للمضمر عيسى بن أحمد بن مطر بن مايد الخيالي على هذا الفوز الجميل أيضا، ولحظة وصول شاهين الى خط النهاية بهذا الفوز الجميل ولحظة وصوله نعلن الفوز والناموس. تهانينا المركز الثاني وثاني المراكز مشاهدينا الكرام، وصل هنا ايضا مدلل سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راهب سعيد مكتوم المركز الثالث ارجنت من هجن العاصفة، بينما المركز الرابع وصل هنا مشوش لهجن العاصفة، وفي المركز الخامس لمح البصائر سمو الشيخ راشد بن حمدان بن راهب بن سعيد المكتوم، والتوقيت الزمني مشاهدينا الكرام ولحظة الوصول هنا في هذه الانطلاقة 13 دقيقة 25 ثانية، وفاء وتماما وكمالا هو التوقيت الزمني الذي سجل شاهين. تهانينا لهجن الرئاسة على هذا الفوز الجميل، وتهانينا للمضمرة ايضا هنا مضمرة عيسى بن احمد بن مطر بن مايد الخيلي مدلل في المركز الثاني مسجلا توقيتا زمني مقداره 13 دقيقة 30 ثانية بالوفاء والتمام والكمال. تهانينا لسمو الشيخ حمدان بن محمد بن راهب سعيد المكتوم وعلي بن راشد بن حمد بن غدير لقتبي ارجنت على المركز الثالث ب 13 دقيقة 31 ثانية، أربعة من الأجزاء من الثانية توقيتا زمني. تهانينا والناموس لهجن العاصفة.